يعني انت زاير شقدك وش كبرك، عتبي عليك انا بعض مو الكل. يعني البارحة شفت حاله والله ما عجبتني، انا تتكرر قدامي بس ما حبيت اصورها. قلت سمير يقولون عليه ينتقي الزوار الحسين وصاير احسن من عندهم. لا عمي، الحسين هو مسؤول عن قضيته، احنا ما لنا، انا ما لي علاقة، بس من نشوف هيك حاله والله قسما بالله ضوج. حاله شو تقول؟ يعني البارحة انا قاعدين على السفرة، البارحة من اول البارحة قاعدين على السفرة، فشله مال اصدقاء قاعدين بيناتهم زوار، واحد من عندهم ضحك، فمن ضحكوا كلهم هم يبسبسون ويضحكون على السفرة، زين اكل. اخوي هو ضحك وهو الاكل طلع من خشمه، من خشمه من حلقة تفل علينا، طاح علي. انا ما حكيت، انا تباوعت فيه ولا فكيت حلقي. شفت المعزب ضاج، يعني المعزب ضاج واصدقائه ولا كانما يعني كبير، واحد وياهم كبير ما حكى الولد، عمره تقريبا من 25 28 سنة 30، ما حكى، يضحك. يعني المفروض من بعد السفرة انت من بعد ما سويت هذا الشغل كله، هذا العمل الطرقعه السوداء هاي سويتها، اعتذر من المعزب، يابا ترى انا اعتذر من الساعة الاولى ضحكوني وما قدرت، لا ولا كانما يضحكون ويسولفون وكانما شيء لم يكن. يعني مع الاسف انت زاير ابو عبد الله المفروض تقتدي باهل البيت، تعوف هاي السوالف التعبانة والضحك والشقه بوقت السفرة، بعد السفرة الشقة براحتك، رفس لا يليق ما حد له علاقة بك ترى. تحياتي للزوار جميعا، بالسلامة.